عليكم يا بنات. انا عندي هنا كيلو لحمه مفرومه هنعملها مع بعض كفته. انا اسفه جدا، حطيت البهارات وفكرت الفيديو بيصور، طلع الفيديو ما بيصورش. هنا حطيت معلقه بيكنج باودر يا بنات علشان تبقى مش مكتومه، يعني بدل ما نخرم صباع الكفته ما نخرموش ولا حاجه وتبقى مش مكتومه. طبعا البهارات زي ما احنا عارفين بتبقى كمون وشويه فلفل صغيرين وشويه بهارات دواجن اللي هي دي الهنديه، شويه سماق، شويه قرفه، بنجر من اللي احنا كنا عاملينه مع بعض. وعلشان انا صورت قصدي حطيت كل البهارات والبهارات ما تضيعش عليا، هحط دلوقتي معاكم البنجر البودر اللي احنا كنا عاملينه مع بعض. وده كمان ايه بقى يا بنات، شويه الكركديه اللي احنا برضو عاملينه مع بعض. هحطهم كده، انتوا عارفين بصور بايد وهحط بالايد التانية. هحط وشويه السماق برضو هحطهم. هحط البهارات بتاعتي وارجع لكم تاني عشان ايدي مش فاضيه خالص بالتليفون. جيت هنا يا بنات فرمت بصلايه وهحط عليها شويه شبت. احنا طبعا حطينا يا بنات خضره يعني معموله بهارات، خضره معموله بهارات، فمش هكتر قوي. اللي عنده عود بقدونس ممكن يحط فيها عود بقدونس مع الشبت، انا هحط شبت بس لان انا حاطه بقدونس مجفف معاها معلقه صغيره يعني. هضربه في الكبه وارجع لكم تاني. وبعد يا بنات ما ضربت الخضره مع البصل كده، انا عايزه انعمها طبعا قوي يعني، عايزه انعمها جدا. فهحط معاها يا بنات حته لحمه. بسم الله الرحمن الرحيم. حته لحمه كده مع الكبه اضربها عشان انعم بيها الخضره والبصله كمان شويه. بسم الله الرحمن الرحيم. هضربها يا بنات وارجع لكم تاني. وبعد يا بنات ما فرمت حته اللحمه مع الخضره مع البصل عشان انعمها خالص، شايفين ناعمه خالص اهي، بسم الله ما شاء الله. حطيت عليها بنجر زي ما قلت لكم، حطيت عليها بنجر كمان تاني وشويه السماق. هرجع لكم يعني هعجنها وارجع لكم تاني يا بنات. وبعد يا بنات ما عجنت الكفته كويس جدا جدا، هحط فيها بيضتين بس بعد شويه. انا دلوقتي هغطيها بكيس واسيبها ترتاح شويه زي اي حاجه يا بنات بترتاح يعني. وبعد يا بنات ما طلعنا الكفته بتاعتنا من التلاجة هنزودها بيضتين اتنين بس، اتنين بيضه اهم، وهنعجنهم كويس في بعض. انا حاساها خفيفه ليه بقى يا بنات، لان الكربوناتو قصدي البيكنج باودر بيخليها خفيفه خالص في ايدي، يعني انا بعمل كده بعجنها وحاسه بيها ان هي خفيفه خالص. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. وعلشان برضو ما اطولش الفيديو عليكم هريحكم شويه وارجع لكم تاني. مع عجينه البيضه في اللهم صل على النبي في الكفته حلو. بصبعها بقى هعملها على شكل كوره وعلى شكل صباع كفته عادي اللي احنا متعودين عليه. بصوا يا بنات اهو، كده عشان ما يتفتحش يا بنات اهو، ماشي بالشكل ده كده. طبعا احنا حاطين فيها بيكنج باودر، يعني مش محتاجه تتخرب، بس انا يعني كده بحب ادلع الكفته بتاعتي. فاهو يا بنات اهي خرمتها بالشكل ده كده، يا رب يكون واضح لكم. واحط هنا واخد غيرها واكورها، بعجنها كده ببعضها تاني، بعجنها ببعضها كده تاني يا بنات، واعمل كده وارجع اصبعها تاني اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. ليه بخبط عليها كتير؟ علشان ما تتكسرش او يعني ما تسيبش بعضيها يعني. ان شاء الله مش هتسيب بعضها ولا حاجه اهي. بسم الله ما شاء الله اهي، عشان تبقى متهويه خالص. هي فيها البيكنج باودر بتاعها يعني كده كده متهويه، بس انا عايزينها متهويه خالص بصراحه. بصوا يا بنات كل شويه ببل ايدي زيت من الصينيه اللي انا دهناها، يعني طبعا دهن الصينيه دي طبعا تحت الكفته اهو. شايفين يا بنات الحلاوه والجمال اهو.
هعمل معاكم كمان 2 ولا حاجه، وبعدين ايه اريحكم شويه مني عشان الفيديو ما يبقاش طويل عليكم، وايه واعمل انا مع نفسي، واما اخلص اخليكم تشوفوها. اهو يا بنات، اللي حاطط اللهم صل على النبي، اللي حاطط بيكنج باودر او كربونات يا بنات، بس انا حاطه دلوقتي بيكنج باودر مش كربونات. اللي حاطط بيكنج باودر يا جماعه مش محتاج يخرم الكفته. طب لو انت ما عندكش دي هتخرمها بايه؟ ممكن بقلم جاف، بقلم رصاص، بقلم من البيت يعني. بصوا بعجنها كويس يا بنات كده اهوت في ايدي تاني، ماشي، واعملها زي الكوره كده. اهي يا بنات، هخلص الصينيه كلها بالطريقه دي وبالشكل ده كده، وبعد ما اخلص يا بنات هرجع لكم تاني. يا بنات ما خلصنا الكفته بتاعتنا بالشكل ده، بسم الله ما شاء الله. زي ما قلت لكم يا بنات، الكفته اللي هي الطويله كنت بخرمها زي ما انتم شايفين كده، مثلا زي ما انتم شايفين كده كنت بخرمها بخله الشيش طاووق. وبسم الله ما شاء الله اهو خلصنا الكفته، صبعناها عشان بس ما قلت ما اطولش عليكم الفيديو يعني. وبعد ما عملتها، بعد ما خلصت الكفته كلها، هعمل ايه بقى؟ ما لقيتش عندي غير كوبايه شوربه واحده بس. هحط هنا نصها وهنا نصها كده، وهزود بقى ايه ميه، نص هنا ميه ونص ميه. على فكره يا بنات ممكن ميه بس وممكن كفته بس، قصدي شوربه بس، يعني ممكن شوربه لوحديها وممكن ميه عادي، ومن غير ما تحط لها اي حاجه، لا ملح ولا اي حاجه تاني. الكفته اصلا كده كده هتنزل الدهون اللي فيها والبهاريز اللي فيها، هتنزل فيها. بسم الله ما شاء الله، الكفته بتاعتنا جميله جدا اهي وخفيفه، والله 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 احسن من كفته الحاتي كمان. ان شاء الله باذن الله هدخلها الفرن دلوقتي. هي ممكن تتعمل يا بنات على البوتاجاز على فكره، وبعدين تدخلها في الشوايه، بس انا عشان عندي فرن واصلا كده كده بخبز عيش والفرن بتاعي سخن، فايه هدخلها على طول بعد العيش على طول وهو سخن كده على طول. شوفوا يا جماعه، انا رحت عشان احط الكفته في الفرن زي ما قلت لكم، كنا بنخبز فيه عيش يعني، فلقيت اللي بيخبزوا عيش لسه ما خلصوش وقالوا لا ما فيش وقت. فجيت دخلتها هنا على البوتاجاز بتاعي من فوق عشان اعرفكم ان هي بتتعمل على البوتاجاز برده اهي، ماشي. هغطي عليها بسم الله الرحمن الرحيم، ما تغطوش بورق المونيا يا بنات، لان بتنزل ماده شبه ماده الرصاص كده، او اللهم صل على النبي، او الصدى كده، ما حدش يغطي عليها بكده. انا اغطي بغطيان عاديه خالص اهو، غطيان حلل عادي، اضمن وامن يا بنات. وهوطي طبعا البوتاجاز عليها، واول ما تخلص ان شاء الله هخليكم تشوفوها. وطبعا هندخلها الشوايه، يعني بعد ما تخلص هندخلها الشوايه ان شاء الله. بعد يا بنات الكفته ما غلت على النار اهي، وبسم الله ما شاء الله نزلت الدهون والبهاريز كلها في شويه الشوربه والميه اللي انا كنت حاطاهم. المنظر جميل، الريحه تحفه، قسما بالله الريحه تحفه جدا. هحط بقى شويه حته فحمه عشان تعمل ايه نفس ريحه كفته الحاتي. قربت الكفته يا بنات تستوي خلاص. انا جبت طبق، بصوا يا بنات، محدش يحط الفحم، انا مولع على حته فحم اهي، محدش يحط الفحم كده في الصينيه بتاعت الكفته عشان التراب بتاعها ضرر جدا على الانسان يعني. انا بحط الطبق كده وفي حته ليا صغيره، وهجيب ما عنديش مسكه طبعا، همسك بدي، وهجيب دي اللي هي المسكه بتاعتنا دي، واحط عليها حته اللي تحتيها حته اللي هي يا بنات، واقفل عليها شويه تدي الريحه للكفته بتاعتنا دي، عشان تديك ريحه نفس كفته الحاتي يا بنات. الدخانه اللي بتطلع البسيطه دي بتدي ريحه. طبعا يعني مش مستحب على فكره ان الفحم ضرر جدا على الانسان يا جماعه والله، بس ايه، بس انا قلت اعملها لكم. هناخد بس الدخانه بتاعتها شويه وهشيلها على طول. شايفين الدخانه اللي بتطلع من الفحم دي، وتحتها حته اللي هي ساحت اهي شويه كده، وهقفل عليها على طول. اللهم اكفينا شر النار وعذاب النار يا رب.
اللهم اكفنا شر النار وعذاب النار. بصوا يا حبايبي، انا جبت الكفته هنا علشان انا عملتها طبعا على البوتاجاز زي ما انتم شايفين، قلت تاخد وش في الشوايه. الصينيتين اهم يا بنات، بسم الله ما شاء الله. جبت حته الفحمه هنا بقى وحطيتها على سج الفرن، لكن ما ينفعش تتحط في الصواني اللي فيها كفته عشان ما تبقاش ضرر جدا يا بنات. طبعا هقلب الفحمه كده وهقفل الفرن عليها علشان ياخد من بعضه اللون. هوطي طبعا النار خالص. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وطيت النار اهو يا بنات، والفحمه بتدخن. هقفل عليها شويه عشان ايه؟ الكفته تاخد من ريحه الدخانه شويه، عشان تبقى كباب بقى ايه، يبقى كفته بقى ايه على الفحم يعني. طلعنا الكفته اهي من الفرن. طبعا شوفوها كشت ازاي، كانت ماليه الصواني ما شاء الله. كشت طبعا لان اغلبها دهون يعني. نزلت البهاريز بتاعتها في شويه الشوربه او الماء اللي احنا حاطينهم. طلعتها اهي وهحطها في الاطباق وهتشوفوها دلوقتي. وده شكل الكفته النهائي يا جماعه بتاعتنا اهي. والطحينه اللي احنا عاملينها معاكم قبل كده. يا رب يا بنات تكونوا استفدتوا النهارده يا رب، واكون ضيفه خفيفه عليكم. بحبكم في الله والله العظيم. تحياتي لكم جميعا في صدق الجعلي. سلام عليكم.